السلام عليكم. دابا الماتش سالا ديال ال finale ديال كاس افريقيا ديال الاناث بين المغرب ونيجيريا، ويوم على يوم كتزيد تاكد بلي القجع هو اقوى رجل traiteur في افريقيا، حيت ديك اقوى رجل في افريقيا تيقناه نافخين الكراغله هما الوحيدين اللي كيشوفوه قوي، حنا تيقناه ومشينا معاهم في ديك القجع القجع القجع. هو traiteur كينظم، كيشد طباصل، يجيب الطيافر، كيجيب الناس، كيحط لهم الماكله، كياكلوا كيشربوا، كيديروا ليه في بلادو كيزيدوا. هاد التحكيم كينظم شي تضارب كيديوها ليه، مشى ليه هاد الكاس، شحال من كاس مشى ليه بالتحكيم. كيوصل مع جنوب افريقيا نيجيريا كيتكيوه، كيبان ضعيف قدامهم وغالب الله. وبنادم هنا حقا القجع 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 اش كيدير؟ القجع لقاو فيه l'Afrique، لقاوه سرباي تينظم لهم بطولات، كيجيب لهم التيرانات، لوطيلات، كل احسن ما كاين، جيب تصاور، جيب ايفانتينيو، جيب هذا، وكيتصوروا الناس ها التنظيم شي المغرب، والله الا المغرب واعرين، احنا واعرين في التنظيم. وتدي راج فينالات مشاو لك من البلاد، داو لك جنوب افريقيا وداو لك دابا نيجيريا، وكتنظم في بلادك وكتبني لهم التيرانات وكتزوق لهم الحفله، وفي الاخر تيجيو من هنا والتحكيم وكيديوها لك. راه ديك البقوله ديال القجع قوي في افريقيا راه تيقتوها، حيت القراية راه سرحونا بها برامج القجع القجع والتوانسه والمصريين. هما راه باش كان التوانسة كيستافدوا كانوا كيديو، المصريين باش كانوا كيستافدوا كانوا كيديو. حنا اش كنديو؟ كدي شي حاجة اللي باينة كتقاتل عليها تديها. ورا l'Afrique راه ما كتبغيكش تكون دير معاهم داكشي ديال التربية، عواز راه ما عندهمش مع داكشي. خرج فيهم عينك وقلب عليهم الميدان. اما ديك اللعيبة ديال تجيبهم هنايا لوطيلات 5 étoiles ودير لهم تيرانات واعرين باش تعكر على الخنونه. ال terrain كيتبنى في عام ب 500 مليار، سبيطار ما كيتبناش 20 عام ما كيتبناش في المغرب. حقاش لا الله الا المغرب بناو terrain في 15 شهر، واو انجاز. خرج بنادم يحتفل، كيمشي للسبيطار ما تلقى فيه حتى واحد. لا الجامعات، وحنا الابتدائيات اللي قرينا فيهم في المغرب نعقلوا على ما كنا صغار هما اللي باقيين ما تيتزادوا حتى شي حاجة. ها ال privé اللي كيتبنى، السبيطارات والو. حنا الكره الكره بني في الكره، العكر على الخنونه. المغرب من الفوق تبان شي دولة زوينة بحال شي دار مصبوغه من برا، كتقول واو تدخل تلقاها خربه. بحال هذاك هو المغرب. السلام عليكم ورحمة الله.